يلا. Okay، اسالك سؤال، بنيت مستقبلك؟ لا والله، لي صار طابوق. من طب حلو حلو، حبيت. واحد كاتب عنوانه على الفيس مختلف عن باقي الشباب. يجوز عنده ست اصابع بكل ايد. في غير زين، انت سؤال اسالك، هيبة، انت مشهور؟ الحمد لله والشكر، بالبيت كلهم يعرفوني. حلو، ابوك وامك وهاي كلهم. Okay، ممتاز. لقد وقعنا في الفخ، ايش وقت يقولها الرجال هاي الكلمة؟ هاي والله ريحة الدخلة بالصباح. سودة علي، يقعد يتفاجئ يشوف ابن عمه ابو المولد نايم. قلبي قلبي، جارك هنا انا، حبيب قلبي. اسالك سؤال اخر، هل الصمت في المحاضرة جهل؟ لا، احترام لبقية الطلاب النايمين. حلوة حلوه، جيد جدا، عندك سرعة بديهيه. رأفت، يعني مشلب اليوم رأفت لانه البارحة حكيت وياه على مود تحياتنا له. هيبة هيبة، اكيد اكو ناس تحبك واكو ناس تكرهك، اكيد مو كل الناس تحبك واني مو كل الناس تحبني، وايضا موجودين طبعاً. لازم اكو ناس تكرهنا وناس ما تحبنا مو وناس ما تكرهك، ان شاء الله تطيقنا. ما كراهية، بس احنا نقول لا، حتى لك الناس اللي حتى اكو يعجبها ياسر واكو ناس ما يعجبها ياسر. اي، يعني في اكو ناس ان شاء الله ما ما تطيق كراهية. تشوفني بالشاشة، اكو ناس ما تطيق تشوف صورتي، اكو ناس يقول لك انا ما احبك، يعني ما بيها شيء. انا تفاجئت، انا تعرف رايي بيك لان انت صديق وعزيز، ما عندي هاي النبره، بس انا تفاجئت. شفنا تقرير، سوينا استطلاع، كل ضيف يجينا نسوي له استطلاع للراي بين الناس ونشوف راي الناس بيه. خلينا نشوف راي الناس بيك شو يقولون. نسالنا على الشاشة. شو رايك بالفنان هيبة البدر؟ عرب وين؟ طنبوره وين؟ عم اشكر سومريه اللي اعطتني فرصة اقول لك عمي دي بطي. والله اغانيه خفيفة على القلب ومرتب، ويا ريت لو يستمر بعد. والله يعني اغانيها كلها نفس الشيء، ماكو، كلها نفس الشيء، عبالك يعني شيء هو مغني واصواته كلها ازعاج، وتفيد بشغله واحدة وهي مثلا منبه التليفون دق علينا شوي يزعجنا. فنان هو شيبين، هو عنده صوت، خليه يقعد ببيته احسن. يعني انا تفاجئت بهذا الموضوع كلش هوايه، يعني مع العلم انت قدمت شيء حلو يعني، okay، يعني نسبة 1 إلى 3، بس واحد قال عنك شيء حلو، بالنسبة ل3 نسبة كبيرة يعني هيبة. هاي اراء ناس ما. أرى أن ما يفوجك انه تعرف انه الناس ما يحبوك او الناس لا، مو شرط، يعني هم اصلا يعني يمكن كبار بالعمر مو صغار، يعني يجوز ما يحبون الجيل اللي قبلنا. شلون هسه انا يعني اسمع الجيل القديم القبلي او القبلة. يعني اسمع الاغنية مال الثمانينات، التسعينيات، يعني اسمع سبعينيات، ما اسمع الجديد. انا واحد من الناس قليل اسمع الاغاني الجديده، يمكن على مود الحفظ اغنيها بالحفلات أو هيبة، الان ال social media اصبح له صدى مثل حاله فضائيات، يعني ال social media اذا انت انتشرت به كانما انتشرت بقنوات فضائية وصار عندك عدد مشاهدين كلش عالي. هذا الموضوع اليوم حنناقشه، موضوع ال social media ومنو اللي يتابع ال social media ومنو جمهور ال social media، وليش الان اصبح لل social media اهمية كلش كبيرة بالنسبة للناس وقاموا يهتمون به اكثر من الفضائيات. Okay؟ خلي عندنا بنيه شاعره مسويه ضجه كلش كبيرة على ال social media. حقيقة بالصدفة انه انا دا اقلب وشفت الموقع مالتها مسويه ضجه مال الفيس وبكل مكان، عدد المشاهدات فشي ما معقول. خلينا نشوف، بس نشوف الفيس. لوليتا، الضيفه لوليتا، هاي اللي هي هاي البنيه، عدد المتابعين مالتها 111 مليون و885، 111 مليون، رقم كلش كبير بالنسبه، يعني هذا رقم تحدث العربية يعني. موفقيه من الله هسه تلاحقها. يعني لا، انا اقصد شنو الحمد هسه لله. يعني اكيد موفقيه من رب العالمين، بس هسه احنا حنناقش الموضوع انه منو جمهورها. ان ندخل على تويتر مالتها، خلينا نشوف التويتر مالتها، واصل 9 ميجا، يعني 9 ميجا يعني 9 مليون، يعني هذا التويتر مالتها عدد اللايكات نشوفه 2,300,073. Okay، يعني رقم كلش مهول. جيت دخلت على الفيديوهات مالتها ما شفت. هي شنو، فنانة لو؟ هي يعني تلقي الشعر، okay. يعني شاعر. تقول عندي كتاب، حنستضيفها ونعرف من عندها اكثر. اهلا وسهلا بك شوليتا. اهلا بك استاذ، شلونك؟ كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. بألف خير حياتي. شلونك؟ الحمد لله تمام. عندي انستغرام، يعني انستغرام مالتي 40,000، لا انستغرام 40,000. هذا انت مو قوي ها؟ بالفيسبوك وبال page مو قوي. بس احنا دنحكي. شنو كلهم يعني؟ بال social media اكو البرستيكو اللي عمرهم 20، يعني 15 سنة و14 سنة 13 سنه، هم الاكثر ناس دا يروجون لهذا الموضوع، مو هيبت؟ لا طبعا، هم قاعدين انه ذول صغار ما عندهم شغل وعمل، قاعد 24 ساعه، فطبعا من الطبيعي يعني. يعني متفق شوف وياي. بنيه حلوة وكلامها حلو وصوتها رخيص. يعني انتم تشلفتوا بالحلوه حلوة حلوه. اذا انت متفق وياي، يعني متفق وياي انه هي لا، انا قلت لك كلامها حلو. انا يعني واحد من الناس هسه سمعت كلامها، لا والله حلو، يعني انا اذا اسمع يمكن اسمع مرة ومرتين ثلاثه، حلو الكلام. حلو، okay. عموما يعني انا ما اشوف ايش تستحقين هذا الموضوع حقيقه يعني. هو شنو ما استحق؟ يعني ايش بيك؟ يعني بس يعني بس نوقف نوقف. ايش بيك اكلتني وشربت؟ شنو ايش بيك؟ شنو تعلين صوتك؟ اي يقول لي ايش بيك؟ يبقى تعلين صوتك. شنو ما عندي صوتي؟ بابا وين بالسوق انت جايين احنا؟ احترمني احترمني شوية، احترمني، انت مقدم. بابا محترمك انا، واحنا مو بالاستوديو احنا. ومثقف وتعرف غصبا شنو ما عليك جالس الاحترام. مثقف، انا صوتي جاي بيك نموذج، شو تعيدين بصوتي؟ غصبا ما عليك انت مو يلا يلا. لا احترمي نفسك، قاعدين انت احترم، انت احترم، بس احترمني شوية. غير الموضوع، غير الموضوع، ارجع. استاذ مو تعيط بوجهي، هسه يمينية تعيط بوجهي استاذ. انت جاي تشوفه، جاي تطاع عليه، جاي تلاحظه. لا ما اكمل ويا هيك. دا تعجبكم هاي اخلاقه؟ اخلاقي اني محترم واخلاقي عالية غصبا هاي عود عليك. قدامكم. زين. هاي انتم شنو كلكم هيك؟ يلا تفضلي، يلا تفضلي يلا. هي هاي اخلاقك، هو اللي يتصل الساعة بالوحدة، يعني شو اترجى منه؟ شنو تتصل وحده؟ شنو بالوحدة؟ يعني اللي يخابر الساعة بالوحدة. انا وحبيبي حياتي شفتني ما انطيتك مجال، قمت تسوي هاي سوالفك. وانت هسه اول ما طبيتي قلتي لي حياتي. هلا وحياتي. ايه هاي كلمة حلوة تنقال. كلمة حلوة. كلمة حلوة تنقال، مو صحيح لو أنا غلطانة. يعني من عندك ومو من عندي يعني كلمة. اي بس بالليل لا الكلام يفرق. شلون يفرق والله؟ اكو كلمة حبيبي تستقبلها بكل روح رياضية، اكو كلمة حبيبي ما تقدر تستقبلها. والله انت بكيفك والله عاد تستقبلين بطريقتك. رجاء تفضلي ودخلنا بغير مواضيع. شنو جاي بيت ابوك اني؟ تفضلي ولا تغطين زايد. يلا تفضلي طلعي برا. ما اطلع برا. زين قاعدة يم ناس. لو تضرب راسك بالحائط هسه ما اطلع. لا احترمي نفسك، ما اريد اتجاوز. ما اطلع برا. انت بنيه ما تتجاوز. مو كيفك اني. يا بس تحدوا. لا هم يعجبك تتجاوز حتى لو. لا شنو هسه عاجبك؟ بس دقيقة. وخر. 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 عاجبك انت؟ عاجبك؟ شنو مرة؟ شنو جاي تستهزئون بي انتم؟ انت يعني انت شاعرة شاعرة، انا محترمة نفسي. انت خريجة؟ محترمة نفسي، انا خريجة okay. محترمة نفسي. شوية. محترمة نفسي بس غير يحترموني، المقابل غير يحترمني. انت بنية وشاعرة وحبابة و style ما يصير. بابا جايبك ويا فنان ومعروف. يلا عيني يلا عيني، شو انا هم معروفة. لا معروف هو وفنان، لا تقارني نفسك بيه. لا تقارني انا هم معروفة. الى جمهوره والى ناسه. انا هم من جمهوري، انت جاي تحكي على الجمهور مالتي. يعني شو احكي عشان انت تحكين هيك؟ تفضلي. ما كلهم اتفق وياهم هسه عليك واخليهم يطلعوا لك يسحلوك. يلا okay يلا يسحلوني يلا. والله. يلا تفضلي. تفضلي يلا. والله بس صورة من يمي انزلها عليك وحق هذا الله يعني. مو صوتك قاعدة ويا ناس محترمة. ها؟ صوتي انا قاعدة ويا ناس محترمة. يلا على اساس انتم محترم؟ لا احكي عني وعن استغفر الله يا ربي. ناس محترمة يعني. لا ماكو شيء بالاحترام، ماكو شيء. ماكو شيء، الاحترام اصلا ما واصل يمكم. ما واصل يمنا الاحترام؟ ما واصل لا يمكم ولا. حقك ايش تحكين؟ انت ايش فيك؟ يلا تفضلي. يلا تفضلي. ما اطلع. يابا ترى هم عندنا شغل، يعني هاي وحده، واذا اكو شغلات شخصية بيننا. انا هم عندي شغل، انا ما عندي شغلات، انا ما اصلا ما شايفته بحياتي ولا انت شايفتك بحياتي، يعني انا جبتك يم نجم. يلا تفضلي يلا يلا. وانا هم يعجبني اقعد يلا. خبصتني نجم ونجم، وهذا نجم مالتك. الله والله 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 يا بنت، هذا الموضوع اللي صار كله من وراك، والله هيبة كله من وراك. ليش؟ ايش علي يعني؟ لأن كل حق عمي والله حق هيك سوت. نبذ براسي. حق اللي طققتها انت. ارجع لك التسجيل، شوف انت ايش حكيت، ايش سويت، ايش زحفت. شلون؟ طققتها كلش. زحفت شنو؟ اي لان كلش هيبة كلش، وانه اريدك تطبق وياي ما تطبق وياي. تقول لي حقها، اقول لك اندر عليك، تقول لي حقها، يلا حقها. قالت عليك ما محترم وضيف مو نجم. مو البنية من شافتك هيك كلش منطي روحك، وشافتك كلش انت هيك يعني كلش خانع لها وتخبل، واني اسمعها مرتين ثلاثة، والله عمي انا انطيها لايكات، والله عمي انا لو اشوفها هيك عمي غير حلوة وطريقتها حلوة. كلامها حلو، انا ما قلت بس. اي يعني لا هو الكلام اللي اي تكبرت راسها صدقت، يعني قالت هاي خلاص، يعني واحد يحكي كلمة حق وقاعد على تدافع عليها، تقول عليك محترم وتدافع عليها. خربت البرنامج كله انت. عمي مو قبلها شاعرات معروفات عندنا ما موصلين 200,000. يابا جابت هالقد. اي مو بدنا نحكي بهذا الموضوع، انت خربته من قد شكو بيها، لا اكو ناس عندها هالقد، وجبت لي هذا المجرد وما ادري شنو، وجبت لي ما ادري شنو، وجبت قمت تجيب لي امثلة النوبة، يعني خربت الموضوع كله. هسه يلا على كل. اين مخرجنا؟ يلا بس طو اجوره خليه يروح. شلون؟ طو اجوره. اول شغله انا ما عندي اجور، وانا من اجيت دزيت خبر انه انا اطلع لقاء بس ما اخذ اجور، لانه اذا تاخذ اجور من قناة بلقاء اجري ما تقدرون عليه، لانه انا هسه شلونك هسه سويتها ما يقدرون عليه. اي مبالغه. ما اشتغل بهذا منو انت؟ انا ما اشتغل بهذا مال اجور. انت هسه هيبة الظاهر ما تعرف منو اني، ما محتاج لا الاجور. يلا تفضلي. حسبوا له عقل ما جاي يحسبوا له. نعم. اي ولا يقول لي زايد على القناة ويزايد عليها واني ما ادري شنو هاي. اي صح، محتاج لك انا محتاج. يلا جورج وسوف يلا هسه محجاجي خربت الدنيا كلها. يلا. للعلم اخلاق هاي الشاعره فعلا احسن من اخلاقك. عندك علمية؟ هو انت تحب هيك ناس؟ لا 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 انت عجبك هيك نماذج؟ لا الظاهر انت ما اعرف، انا البارحة من اتصلت بي عبالي انت يعني ارقى من هذا الموضوع. بس اشوفك بالشاشة احسك يمكن ارقى احلى، بس ما اعرف طلعت مو المستوى، وغصبا ما عليك، مو المستوى. غصبا ما عليك اني ارقى واعلى وافضل. okay قلبي زين، بس بلزم طافي الكاميرات، مو طافية الكاميرات حبيبي، طافية الكاميرات اي حبيبي. زين غصبا ما عليك قلبي انت. okay اني يعني اقدر يعني اسوي وياك شغله بس عيب علي. انا اسوي اكبر فارغ انت، وكل شيء ما تسوي واعرف انت شنو. يلا تفضل تفضل تمشى. ممكن تذب المايك؟ كل شيء ما تسوي، كل شيء ما تطفي وكل شيء ما تسوي. شنو تخوفني بالمايك انت؟ شنو؟ تخوفني بالمايك؟ لا ما اعرف. مدير القناة وينه؟ مدير قناة منو مسؤول هنا بالقناة؟ alright. يلا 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 حبيبي يلا. هاي ايدك لا تشيلها، هاي مرة ثانية، هاي ايدك لا تسوي هيك. يلا يلا تفضل. هاي احكيها ويا هاي البنية خطيه الشاعره. يلا حبيبي. انت قد هذول يعني. يلا حبيبي انت لحد هسه قاعدة تزحف لها بعدك. ايش بيك؟ شايف بنات؟ سي منو ايش بيك؟ يلا تفضل يلا. يلا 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 يلا. ايش بيك ليش؟ لا هيك شوفت. ماكو رجال. يلا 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 تفضل. بس من يلا اخوي انت بسرعة اصلا ما لك علاقة ولا زحمة عليك. يلا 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 تفضل. يلا وياي نطلع؟ يلا يلا. وخر ايدك بس، وخر ايدك، وخر ايدك. يلا وخر ايدك بعد لا تلزمني. okay؟ بعد لا تلزمني. ايدك لا ترفعها علي، سمعت ولا لا؟ اي بس انت انا ابو عبد، اسال علي بين الفنانين قول ابو عبد منو خوش؟ يعني خوشي شقاوة شنو؟ لا خوش ولا شقاوة، انا اختلف. يعني شنو ابو عبد والله شنو هذا؟ يعني شنو هاي نستله؟ شنو ابو العبد؟ والله كيكة شنو؟ تروح.